السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي mes recettes et astuces. اليوم ان شاء الله نديرو كيف كيف دولمه قرعه بطاطا. Voilà، donc هاد ال plat تاعنا واش يسحق؟ نسحقو قرعه بطاطا، la quantité اللي تحبوا، ça dépend اللحم اللي عندكم la quantité. Voilà، نسحقو البصل باش نقلو، حميصه pour اللحم la farce، يعني les boulettes اللي حنديرهم داخل الاخر. نسحقو اللحم، بصل، معدنوس وبيض باش نطم اللحم. Voilà، pour les épices انا ما نوتيليزي والو à part الملح، فلفل الكحل و la cannelle يعني القرفه. هذا ما كان. نبداو بسم الله الطاجين تاعنا. Donc انا راني دايرة الزيت. اول حاجة لازم تعرفوها، حتقلو الحميصه وحنقلو البصل en premier temps، و deuxièmement راح نخوو هادوما باش نعمروهم. Donc انا je vais faire la farce، ندير البصل تاعي يتقلى ونديرو la farce باش نعمرو هادوما. Donc غنقلي البصل، ندير البصل تاعي يتقلى مليح. Voilà، donc ما بيد البصل يتقلى انا نخوي هادوما كما تشوفوا. Voilà، يعني ما تحطوش حتى لتحت، خلوه باش ما طيحلكمش la farce لتحت، يعني دائما هذا خلوه مغلوق. Voilà، يعني كيما تخبو كاع راح نديرو هاد الدولمه هادية، يعني حاجة بسيطة ماشي واعرة هكذا. هذه البطاطا، بطاطا كيف كيف كما كتشوفوا. نزيد حبه واحدة اخرى. يعني toujours خلو le bas معمر، ما تحفروش لتحت كامل. Voilà، نكمل ونولي لكم. Juste حاجة انا نحيها، تشوفوا هنا نحيها هكذا باش الحبة بطاطا تاعي تقعد، parce que كي تكون pointée تطيح لكم. Donc هكا تحكم روحها، c'était parce que sinon كي ديروها ما تشدش. Donc انا كيما راكم تشوفوا هكذا، شوفوا elle est pointue، شوفوا. Donc انا نرجعها شغل carré، ندير لها une base باش تقعد مليح. انا هذوما les chutes هذوك اللي قعدوا لي انا ما نرميهمش. واش راح ندير؟ حنرحيهم شوية ونزيدهم اللحم. صدقوني اللحم تاعكم يقعد طري. Donc سيو هاد العفسة. Donc هذه ارحوها شوية، دوك نوريكم. دوك نرحيها. Donc شوفوا انا رحيتها، شوفوا ماشي مرحيه بزاف، رحيتها وصفيتها، خليت غير خليتها منديه باش ما توليش liquide مع اللحم تاعي. Mais هذه هي اللي حطري لكم اللحم. انا هذه زيدها هنا كما تشوفوا. هاوليك ندير اللحم تاعي هنا، نقدر نخدمو، نزيد له البصل، نزيد له شوية معدنوس شي حاجة هنا، نتبلو. Voilà، donc ندير له التتبيله تاعو، الملح، الكحل، القرفه pardon، البصل تاعي يتقلى بالعقل، نقصلو النار. Voilà، ودوك نزيد له هذاك الحبابات تاعي. دوك نحكم الحبات تاوعي هذوك ونعمرهم هكذا. Voilà، اني كملت عمرت les légumes تاوعي. واش اللحم اللي شاطلي اني درتو des boulettes كيما راكم تشوفوا. واش راح ندير؟ Voilà، دوك انا هذاك البصل تاعي دوك نديرلو الحميصه. الحميصه تاعي راهي نص طياب، انا نغليها. Voilà، هاي ديك الحميصه. درت انا هنايا ندير شوية cannelle، وهنا نستف الخضرة تاعي. Voilà، دوك نمرق شوية برك الماء سخون، هذا ماشي شوية، لازم تغطي هذيك باش طيب لنا القرعة والبطاطا. وندير les boulettes تاوعي. ندير كلشي يطيب انا. Voilà، هادي ونغلق عليها ونخليها طيب في غطا. Voilà، هاي لك الدولمه تاعي بعد ما طابت. شوفوا ما فيهاش بزاف، خليت فيها المرقه يعني واحد باش جهد ما يسقي. هاي لك، ولا شفتوها بزاف جاتكم ميها بزاف، واش ديروا؟ حكموا شوية، حكموا مغرفه صغيرة تاع فرينه، وهذيك la sauce تاعها ديروا زوج هكا مغارف ولا ثلاثة من la sauce تاعكم، ديروها في ديك الفرينة، خلطوها مليح، ديروا صفايه وفرغوا فوقها باش هكا تختار لكم شوية الدولمه باش ما تجيكمش غير ما. Voilà، دوك انا نسقيلها لكم ونوريها لكم كيفاش جات. Voilà، donc la recette تاعنا تاع اليوم اللي كانت الدولمه بالبطاطا والقرعه، هاي ليك كيما راكم تشوفوا. Donc راني ستفتها، والمرقه شوفوا صدقوني مرقه كاينه. هاي ليك شوفوا كيفاش تجي المرقه. Donc تجيكم شي خاطره كيما قلت لكم، ديروا شوية فرينه بمغرفه صغيرة فرينه، يعني ما تجيكمش مايهه. Voilà، donc كانت une recette سهلة، يعني ما تطلبش وقت طويل. عندك غير برك كي تنقوا الخضرة وكامل، mais sinon كلش خلوها طيب في غرضها برك وتجمر. واش نقول لكم اذا عجبتكم الوصفة تاع اليوم ما تنساوش comme d'habitude تابونيو ل ma chaîne mes recettes et astuces وديروا لي un j'aime، يعني باش تدعموني وتشجعوني هكذا باش يجيكم toujours الجديد. Voilà، نقولكم تهلاو في روحكم، صحة فطوركم، الى prochaine recette بحول الله. سلام.